اليوم جاي لعنا ضيوف، لهيك انا مضطر اني اعمل تحلية سريعة تخلص باقل من نص ساعة، وقررت اني اعمل الكازانديبي بس على طريقتي انا. يلا نعملها. بطنجرة صغيرة بدي احط لتر من الحليب و5 ملاعق كبار من السكر، 4 ملاعق كبار نشا، وفانيليا او برش ليمون. نحركهم كتير منيح مع بعض على البارد. نشعل النار تحتها وكل شوي بنحركهم. بهالوقت بمقلاية على نار حامية بدنا نحط 4 ملاعق كبيرة من السكر البودرة، خليهم يتكرملوا على مهلة. فوق رشة قرفة. وانا بدي اضيف من عندي رشة جوز اختيارية طبعا. بس بلش القوام يتقل معنا بدي اشيل منه بزبدية قسم وقسم تاني بنفس الكمية، فضيهم. بالقسم الاول يلي شلناه بدي احط قوالب من الشوكولا البيضاء، نفضيها فوق هذا الخليط. والقسم الاخير بدي احط فوقه ملعقتين من الطحينية ورشة ملح كرمال تفتح الطعم. بنرجع بنضيفها فوق الخليط. بدنا ناخدها نحطها بالبراد. هيك بعد ما تماسكت بالبراد وهيك صارت متماسكة كلها، هلا بدنا نحررها من الحواف شوي. وهيك صينيتنا صارت جاهزة. يعني شو بدك احلى من هيك؟ حلا سريع واقتصادي ومكونات متوفرة بكل بيت، واذا قدمته للضيوف بترفع راسك انك بتفتح عينك انه انت عم تقدم هيك حلا. طعمة الكراميل مع الشوكولاتة مع الطحينية، مزيج خرافي خرافي. نصيحة جربوه واكتبوا لي رأيكم بالتعليقات.